تمشي في الشارع تسمع تعليق، تدخل دكان في السوق أو في الحرم الجامعي أو في الشغل أو في المطعم تسمع تعليق. اتعودت إنها تسكت، اتعودت إنها ما تتكلم، من أخ، من زوج، من صديق أو بالعمل من مديرها. تعودت إنها ما تتكلم لأنها عيب تتكلم، وتعودت انها تتعرض لأسوأ المعامله وما تدري ان هذا نوع من انواع العنف. تدخل اي مكان تسمع تعليق يستهدفها، وايضا اتعودت تنزل راسها وما تتكلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا فيكم في حلقة جديدة ويوم جديد. اليوم جايين بحلقة جديدة من سلسلة إعادة التفكير. زي ما شفنا في المقدمة، اليوم بنتكلم عن المرأة وعن حقوق المرأة. للأسف العديد من النساء، مش أبالغ وأقول كل النساء، تعرضوا لنوع من أنواع العنف، بس حان الوقت الآن لأنها تتكلم وتقول يكفي صمت، لأن هذا الصمت أدى إلى التمادي في التعنيف. محور موضوعنا اليوم هي مش بعيد عنك، هي أحد أفراد أسرتك، هي أختك، هي أمك، هي زوجتك، هي قريبتك، هي زميلتك في العمل، هي من أقرب النساء إليك. للأسف أقدر أقول عني أنا وعديد من الرجال إن كنا إحنا سبب في هذا العنف، وإحنا يمكن مش جارين. العنف مش ضروري يكون إيذاء جسدي أو ضرب أو يد مكسورة أو عين زرقاء، العنف يمكن يكون نفسي، وهذا الشيء أخس وأخطر. الأذى النفسي ممكن يتسبب في تحويل حياة المرأة إلى جحيم، ويرتبط في حياتها بشكل سلبي، ومن ثم ينعكس على المجتمع والناس اللي حولها. الآن حان الوقت أن تخرجي عن صمتك وترفضي هذا الأذى بكل شكل من أشكاله، سواء جسدي أو نفسي. حان الوقت أن نقول لا للعنف ضد النساء والفتيات، لكي نوجد مجتمع سوي قائم على العدالة. نظرة سلبية قاتلة لا تهاون فيها ولا رحمة ينظرها المجتمع للمرأة المطلقة. طيب ليش؟ كأنها ارتكبت جريمة أو فاحشة نتيجة للفهم الغلط للعرف الاجتماعي، بالإضافة إلى بعض العادات والموروثات التي تمنعها من ممارسة حياتها بعد الطلاق بشكل طبيعي. في قصة حصلت في عام 2018، طبعا رابط القصة موجود تحت في الديسكريبشن للي حابب يقرأها كامل ويطلع ويعرف ايش اللي حصل. تقول القصة: بعد نحو 30 عاما قضتها في حياة زوجية تعيسة، يعني زوجة كانت متزوجة لمدة 30 عام في حياة زوجية تعيسة، حصلت مرأة يمنية على الطلاق أخيرا. تحسبوا هذه القصة؟ لا، عدنا ما تكلمناش كيف حصلت على هذا الطلاق. لكن الأمر استغرق نحو نصف عام من الترافع أمام المحاكم والتدخل الأسري في سبيل الخلاص ونيل الحرية كما تقول. ويكفل قانون الأحوال الشخصية اليمني للرجل حق الطلاق في زوجته بدون الرجوع إليها أو إلى أحد بكلمة واحدة خارج المحكمة. يعني أنا كرجل أقدر أطلق زوجتي بدون ما أرجع إليها، تمام؟ هذا القانون الأحوال الشخصية حقنا. تقول المرأة المطلقة ذات 45 عاما وهي أم ل3 أولاد وفتاة: عانيت لسنوات من شتى أنواع العنف، كانت أسرتي تؤيد زوجي وترفض طلبي بالطلاق منه بسبب مطالبتي بالإرث. يعني كانت تتعرض لأسوأ أنواع العنف من زوجها، وكانوا أهلها وأخوانها رافضين أنها تتطلق لأنهم خايفين أنها تجي تقول لهم أعطوني ورث أبوي. وبعد أشهر عديدة من التقاضي الغير مثمر، يعني تقول هذه الحرمة جلسنا أشهر كثير في المحاكم ما فيش فايدة. كيف حصلت على الطلاق؟ حصلت هذه المرأة على ما تريد أثر ضغوط كبيرة مارسها والد طليقها وآخرون على الزوج لإجباره على الطلاق عقب اطلاعهم على تفاصيل القضية حسب قولها. يعني هذه المرأة ما قدرتش تتطلق أو تخلص من زوجها أو تخلعه إلا بعد ما تدخل أبو زوجها اللي كان زوجها اللي هو طليقها وآخرون ضغطوا على هذا الرجل. خلاص طلق بنت الناس يا أخي، طلق بنت الناس كفاية. ما نفعوهاش لأنهم خايفين إنها تجي وتقول لهم اشتي حقي من ميراث أبوي. عشان أثبت لكم خوف المجتمع بشكل عام والأسرة بشكل خاص إن بنتهم تكون مطلقة أو منفصلة، استضفت لكم الأخت منفصلة وسألناها بعض الأسئلة وبنشوف إجاباتها، وبعد ما نشوف إجاباتها ارجعوا له عندي وللنقاش بقية. المجتمع ليه بيأذي امرأة مطلقة
ما حد يعني ينتبه يتفتح او ما حد شيء نستعار من مطلقه. كيف هذه الطلقات شيء مدريش كيف وليش الطلقات وايش السبب. يعني ما حد يدري ايش من فين السبب من فين ايش السبب اللي طلقت فيه وايش اللي حصل لي من دور المجتمع. هو ماشي يعني وظيفة ما نتوظف فيش ما نحصلش أي مكان يعني مرتاحين فيه ولا شيء. زي المادة المالية وزي الظروف اللي بتمر في بها هذه الأيام من مرض وهذه الحاجات. اللهم صل على محمد. أما عن الأهل يعني ما فيش حد بيعاني ولا حد بيزعل من جنبك وما حد بيسأل عليك فين أنت محتاجة ولا مش محتاجة. إنني مطلقة بسبب مرض الظروف كمان إن هي نبدأ وما حد بيسأل علي بس لأنني مطلقة ولأنني موجودة كمان بنفس الوقت بيت الوالد. هذا كمان السبب. أما عن المجتمع يستحقرون نحن كامل بأي مرض مطلقة. والأهل إيش مع نظرة الأهل يعني هل تكون نفس النظرة قبل الزواج وبعد؟ لا أما قبل الزواج كانوا يعني معي تمام كانوا بيواسوني بيسألوا علي بيزوروني حتى لما كنت متزوج أصلا يعني كانوا بيسألوا علي بيطلعوا عندي. أما أول ما نزلت عادة طلقت وقتها من طلقت أخذوا موقف كده كأنه حساس داخل قلوبهم. مو حد يعني بيتأكد من إيش السبب وإيش اللي حصل لي كده. يعني خلاص كل واحد إنك طلقتي حاجة كبيرة لهم مش إنه يعني إنك مرة حصل لك ظرف أو حصل لك شيء. يعني مثلا حصل لي ظرف حدا على مرام قالوا لي ضروري تمديد لأنه كانت حالتي صعبة جدا. وبعدين حولني دكتوراه لمستشفى الصداقة وبعدين لما حولوني لمستشفى الصداقة ما كانش معي دخل نهائيا أنني أروح أمدده والشيء طبعا بديت شيء دخل وشتي حاجة كبيرة بيديك تكون حق علاج حق فحوصات هذه. ففي واحدة من جيراننا احنا طبعا دخلنا المسجد عملنا يعني تبرعات. قالنا عملوا تبرعات عملوا أصحاب المسجد بإمام المسجد تبرعات للطفلة دي. وعملت لبنتي يعني عملوا لها تبرعات ورحنا لمستشفى الصداقة ومدته. وكانت الظروف صعبة ورغم ان اللي حتى تبرعوها يعني ما كانش مبلغ كبير وده بس الحمد لله وجزع ربك على خير وتشافت البنت والحمد لله. في انتهاكات كثيرة ضد النساء فيما يتعلق بالطلاق والرجعة. من أبرز تلك الإشكاليات اللي هي تطويل إجراءات التقاضي التي قد تستمر من 5 إلى 10 سنوات. تحرم المرأة في هذه الفترة من عدة أشياء منها الزواج بشخص آخر. واللي لازم تعرفوه أن لا يتوفر في اليمن محاكم خاصة في الأسرة قضاة متخصصين أو هيئة تحكيم تضم مصلح اجتماعي أو معالج نفسي. يجب تفعيل ذلك وإدخال تعديلات على القانون تعالج تلك الإشكاليات. عشان نتعرف على الموضوع أكثر قلت لكم عدد الضيوف بنشوف إيش بيقولوا ولا نعوده. ما تتعرض له المرأة المطلقة من تعنيف حقيقة كثيرة هي أشكال العنف الذي تتعرض له المرأة سواء من العنف الجسدي أو العنف اللفظي أو العنف النفسي وأيضا العنف الجنسي. وهذا يؤدي إلى فقدان المرأة للثقة وأيضا إلى تشويش الذات ومنها أيضا تحصل شيء ما يسمى بمقت الذات وهي كراهية المرأة لنفسها وكراهيتها للمجتمع والبيئة التي تعيش فيه. أعتقد من الناحية الاجتماعية نحن بحكم إنه مجتمع قبلي ذكوري لحد كبير تلاقي إنه السيطرة أكثر للرجال. فأغلب النساء ما تلاقيش حرية مثلا في اتخاذ الرأي في الأسرة أو في أي موضوع حتى خاص في بيت. تلاقي إنه هذا يسبب حساسية مع الرجال أو مع شريك الحياة. فالأغلبية منهم ما يتقبلوش هذا الشيء فتلاقي إنه مشاكل بسيطة إنه يفرض رأيه إنه أنا رجال أنا صاحب البيت أنت مالكش دخل أنت ما يخصكش. فدي شكل كبير جدا يسبب نوع من الطلاق. كمان إنه سيطرة الأم تدخل الخالات تدخل الخوات تدخل المحيط الخاص بالأسرة في مشاكل عائلية يكبر المشاكل وينتج عنها الطلاق. والله نظرتي كما ينظر لها الدين الإسلامي وكما تعلمنا من تعاليمنا في الدين الإسلامي. الرسول صلى الله عليه وسلم لم يتزوج من بكر إلا سيدتنا عائشة رضي الله عنها. أما البقية فقد كان قد سبق لهم الزواج ولذلك يجب أن تكون نظرتنا هي كذلك كما نظر إليها الدين والرسول صلى الله عليه وسلم إلى المرأة المطلقة التي أكرمها وأعزها وحافظ عليها. ولكن
في مجتمعنا للأسف والمجتمعات العربية بشكل عام قد ضيق الخناق على المرأة المطلقة وعاملها بكل قسوة وبكل إجحاف. حتى التعامل القاسي هذا تلقاه في داخل منزلها نفسه. قد يكون المرأة المطلقة قد تكون خاضت تجربة فقد لا تكون هي سببها، قد يكون الرجل هو سبب ذلك التجربة الفاشلة، ولكن المجتمع يحاسب المرأة أكثر مما يحاسب الرجل. طيب أثناء الحرب نسبة كبيرة من النساء حصل لهم طلاق بسبب إنه الضائقة المالية أولاً، النزوح، التنقلات، كثير من الرجال ما يشوفوا يتحملوا المسؤولية، يعني أخذ بجلدي وترجع بتهله وتخلص، أدى إنه تعاني من عنف كبير جدا، وخصوصا في حالة إن الحصول على سبل العيش، في الحصول على الغذاء، الحصول على المأوى أحيانا، يعني كان بعض التحرشات ممكن. فهذا تفاقم كان أيام المطلقة، كانت أيام كورونا كانت تعاني إنه ما فيش معاها معين. نسبة كبيرة من النساء غير متعلمات، حتى لو نحن في منطقة يعني حضرية وكذا ما تلاقيهمش متعلمات أو ليس لديها عمل، فما تقدرش إنها تعيل نفسها أو تعيل أسرتها بحيث إنها تتحصل على الأدوية. كمان التنقلات ما بين المناطق كان في حجر صحي، كثير من النساء مش عارفين كيف يسعفوا أهاليهم سواء أبنائهم أو حتى الوالد أو الوالدة أو الأخوات، تلاقيهم إنه يلاقوا عنف مضاعف، تحمل مسؤولية وأعباء اقتصادية بالإضافة إلى مرض. بالنسبة للحلول المقدمة للحد من العنف ضد المرأة المطلقة هي حقيقة لا تقتصر من جهة واحدة، يجب أن يكون للدولة دور وللمجتمع دور وللأسرة دور وأيضا للمرأة نفسها المطلقة دور، ولا ننسى أيضا دور الصحة العالمية من حيث أنها المرأة تواجه قلنا كثير من أشكال العنف ضدها، فيلزم الدولة تفعل قوانين الردع والحد من الخطورة ضد العنف ضد المرأة، وأيضا من ناحية المجتمع هو تزويد الوعي عند أفراد المجتمع بتقبل هذه المرأة المطلقة وإعطائها فرصة أخرى. أيضا من ناحية الأسرة يجب على الأسرة زيادة ثقة بالنفس، تعزيز الثقة بالنفس من قبل الأسرة لهذه البنت واحتوائها، وأيضا من خلال المرأة نفسها يجب عليها أن تتقبل هذه المرحلة وتبدأ مرحلة جديدة في حياتها. نحن حاليا نطبق قانون اللي هي الأحوال الشخصية بالنسبة لحالة النساء المطلقات، من نفقة، من إعانة، من يعني حتى تكفل سكن. لكن في الوضع الحالي بحكم إن نحن القضاء حقنا تقريبا شبه متوقف، أو إنه كمان إنه ما عندوش النفوذ القوي، كمان الطول في المدة بالنسبة للقضايا هذه يأثر بشكل كبير جدا على النساء ويضاعف عليها العنف بشكل كبير جدا. أول شيء ما تلاقيش أبسط المصاريف بحيث إنها تعيل أهلها، تعيل نفسها، كمان تحافظ على نفسها بحكم إنها كإنسانة مطلقة يوضعوا له حدود، ما تقدرش تخرج عن الإطار المنزلي أخذ العمل أو إنه تتأخر في الأوقات، ممكن يعني لو عملت ممرضة لو قلنا قابلة يعني صعب عليها تتحرك من منطقة إلى أخرى بحكم إن اللقب مطلقة، فهذا يعني عبء كبير جدا عليها. يعني ممكن يعني لو يحسنوا بشكل كبير في القوانين الأحوال الشخصية بحيث إنه مش إنه يعني إنه يحطنا قوانين رديئة، بس يخلونا بشكل أفضل بحيث إنها تساعد لضمان حق المرأة المطلقة، خصوصاً اللي بتكون يعني إحنا نسبة الأمية كبيرة جدا، النساء الغير حاصلات على العمل كبير جدا، فرص العمل قليلة جدا بالنسبة للنساء، فلما يحسنوا الوضع أو ضمان اجتماعي بالنسبة للمطلقات للأطفال، يعطوهم مثلاً يعني زي ما تقولي مبلغ أو إنه إعانة من الدولة بحيث إنه تعطيهم، رغم إنه الدولة إحنا تقريباً إحنا في ألا دولة، بس على الأقل يسرعوا طيب في إجراءات القضاء، يسرعوا في الحالات الخاصة هذه، بيحسن إلى حد ما وضع المطلقات في هذا الوقت. في الأخير المطلقة هي فتاة خاضت تجربة شريفة واللي هي الزواج وفشلت، وقد يكون السبب الرئيسي هو الرجل، فمن الخطأ أن نسند هذا الخطأ أو السبب في الانفصال دائما على الفتاة، فمن حقها أن ترجع للحياة كما كانت وأفضل. كونها مرت في مراحل نفسية سيئة بسبب الطلاق، لازم كلنا نبدأ في مشاركتها أحلامها المستقبلية ونساعدها على أنها تواجه الصعوبات اللي بتواجهها في حياتها
كونها أصبحت مستقلة. تحاول ترجع إلى تعليمها إذا ما كملته، وإذا كملته تحاول تبدأ تشتغل وتعمل ويكون لها جانب مهم في المجتمع وتبدأ في الإنتاج زيها زي أي فرد من أفراد المجتمع. لا العنف ضد النساء والفتيات، يكفي صمت. وتحياتي. لا هنا وصلنا إلى ختام حلقتنا، إن شاء الله تكون أفادتكم واستمتعتوا فيها. لا تنسوش اللايك والشير، سبسكرايب، وروابط حملة إعادة التفكير موجودة تحت في الوصف. ومع السلامة.